السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي الكرام. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم نسيمة شانيل. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال. كنتمنى من الله العلي القدير ان يرفع عنا هذا الوباء، وان كاع اللي مريض الله يشافيه يا ربي. بالنسبه لهذه الوصفه او للحساء اللي غادي نقدم لكم اليوم ان شاء الله، بالنسبه للي مرض بالبرد، اي واحد ممكن انه يشربه لانه فيه بزاف ديال النفع، مفيد بزاف للناس اللي ضربهم البرد، للسعال اللي عندهم الكحبه بزاف ما كتبراش، الناس اللي ضربهم البرد. فهاد الوصفه هذه، وحتى اللي خايف انه يضربوا البرد، فهاد الوصفه هذه غادي تنفعو بزاف. يكفي زلافه واحده فيها كافيه ان شاء الله. غندوزو للمقادير. عندي هنايا تقريبا لتر ديال الماء. ممكن ديروا الماء على حسب الكميه اللي بغيتو. غادي زدت فيه واحد 5 ديال فصوص ديال الثوم. زدت ليه واحد تقريبا واحد 10 الحبات ديال الحلبه، الملح، الخرقوم بلدي، شويه سكينجبير والزيت. خليتها هكا كما كتشوفوا معايا حتى غلات. خديت دشيشه المتوسطه، غسلتها مزيان حتى تحيد من هذاك النشا اللي فيها، وضفتها وصافي. ونحرك مزيان وغادي نخليها طيب. صافي من بعد غادي نسد عليها ونخليها طيب تقريبا واحد 10 دقائق، ونضيف ليها باقي المكونات. هنا غادي نضيف ليها واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر، اللي كما كتعرفوا بان الزعتر راه زوين بزاف للبرد او النزلات ديال البرد. غادي نسد عليها ونخليها تطبخ. هنا في كاخر مكون ضفت الحب رشاد اللي راه كلشي كيعرف الفوائد ديالو، يعني فوائد تعد ولا تحصى. هذا هو الشكل النهائي من بعد ما طابت من بعد ما طاب الحساء ديالي او الحسوه ديالي، اللي كتجي اكثر من رائعه. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى انكم ديروها يوميا في هذا البرد. يوميا ديروها لوليكم ولوليداتكم ولاي واحد عندكم. رائعة جدا، تستحق التجربة. هي الدواء ديال البرد. هذا هو الدواء ديال البرد في هذا البرد البنات. كنتمنى انكم تجربوها، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، واللي مازال ما تابوناش في القناه تابونا باش يوصلوا كل جديد.